خير، نهار جديد. ماكينه غنهزوها نخرجوها دابا باش نديرو لها امارش نحطو عليها. اول ديماراج. موتور ديمارا مزيان، خلي يدور فيه ليسونس يسخن واحد شويه بما تطلق غيتزاد الرالونتي من بعد نقصو ونشوفو ديك الساعه لاكسيليراسيون والتايمينغ لا دوري اللي درنا في الفيل بروكا واش مزيان ولا ماشي مزيان. يلا كنتي مزيان. هرب كانت شاده الرالونتي، كان ديمارا ما كتشدش الرالونتي دابا فهمت السطا. نشوف شنو المشكله ونكمل الفلوق. هذا هو الموتور ديال الدري، برافو ديال الدري. وهذه السي ديالي. عندنا هنايا لي دياغرام ستارت اوبن. الادميسيون بدات كتحل بحال دابا في الظهر ديال يدي كاين واحد الشرجم وانا سادو بالظهر ديال يدي. ستارت اوبن هي هذاك الشرجم مسدود، ولكن اون فوا غنبدا نحيد يدي غنبدا نعري على داك الشرجم بشويه بشويه. هي ستارت اوبن يعني لادميسيون يلا ابين كتبدا تحل. وستارت كلوز يعني تسدات قريبه تسد، يعني باقي لها واحد شويه في داك الشرجم باش نسدها كومبليتمون. دونك فاش يلا كتبدا تحل لادميسيون عطاتني هنايا 114 وبدات كتسد في 57 دوغري. اذا درنا 114 بلس 57 كتعطينا 171 دوغري. ياك مفاهمين هاد القضيه؟ لا نكون غلطت ولا زادت لا دوري ديال لادميسيون وهادشي اللي ما خلاش ليا الموتور يشد الرالونج. راك ليا دابا هادي اللي عبرت كومباريتها مع هادي ستارت اوبن في 114 هو دونك بحال ولكن بدا كيسد في 56 56 واحد دوغري راه والو، يعني حتى هو 170 يعني بجوجهم. هذا زايد عليه بحال قلتي بواحد. ديك الواحد انا كنقدر راه واحد راه والو، واحد راه هي ما بين 110 و 100 راه واحد من هادوك. يعني انا عارف ما غي افيكتيش الموتور ما افيكتيش هادشي. دونك كون غلطت هنايا غتعطيني هي زايديه ناقصه كومباريتها مع هذا راه مزيان. يعني هادشي اللي درت اخوت راه مزيان، ما عنديش علاش نحل الكارتير ونبدل الفيل بروكان. علاش الموتور ما كيشدش الرالونتي ما عرفتش. كنت شاك الفيل بروكان داكشي اللي درت خدمه متقونه ما فيها حتى شي عيب. منين جاي المشكل ما عرفتش، نكذبش عليكم. بياجو دي غتسطين. شوف الشيء اللي تعلمتي البياجو غتشد فيسبا كلاسيك، غتشد اي موتور فيه روتاري فالف، حيت هادشي اللي صعيب. اما لي سكوتر راه ساهلين كومباريهم زعما مع هاد اللي تعلمتي في بياجو. راه تقدر تشد اي موتور تخدمو ما طيح حتى شي مشكل. ماكينه ركبتها انستاليت كلشي، باقا كارباتور ديالو فيلتر ديالي ليسونس باقي واحد شويه.
شوف بدلت البوجي، ركبت البوجي ديالي ودرت جيكلو 49. هيا شاد الرالونتي مزيان شويه زايد ولكن معليش، المهم ما يكونش داك لو ترو داكسيليراسيون، ديك السير بحال شي كتريبوندي في البلاصه دونك مزيان. سكسيس نجاح كبير. شوف التمارين اللي ضربت بهذا الموتور والله شباز بالله. المهم كيف ما شفتو الموتور ديالي ديمارا شد الرالونتي بقى فيه داك لو ترو داكسيليراسيون، كارباتور مزيانه، بوجي هو اللي كيندير هذا المشكل. وهادشي اللي كاين اخوت ساليت هاد الماكينه. غندوز دابا الموتور غندير ليه امارج هنا باش نشوفو قبل ما نهبطو لتحت، دونك نحيدو هادي وندوزو للاخر. ركبت الماكينه ديالي اللي كانت راكبه في الموتور الحمر، هذا البوجي ديالي اللي كان راكب في الموتور الحمر طلعتو باش درت به امارش. كيف ما غتشوفوا راه ناشف من الداخل، راه هو باش ديماري دابا ديك الموتور اللي كنت صايبت ديال الدري وما بقاش فيه داك المشكله ديال تخو داكسيليراسيون. هذا هو اللي تيستيت به الاول ياك ايكيوم 705. عندي واحد اخر ما عرفت فين مودر ليا هو ايكيوم 705، وكان البوجي ديالو هو اللي جا مع داك الموتور هذا ديال حمزه شامبيون. دونك انا اش درت؟ ركبت داك الشامبيون ديالو هنايا في الموتور ديالي. يلا غنديماريه غنشوفوا واش غيدير لنا المشكله ولا لا باش نعرفوا واش البوجه مزيانين ولا لا. فينالمون راه غنرجع ديالي. موتور بعدا ديمارا نفس المشكله اللي كانت طاري لي في الموتور الاخر، ها هي عاوتاني تعاودت حتى في موتوري. هذاك البوجي اللي راكب تما راه ما خدامش. ها هو البوجي اللي جا معاه شامبيون ال 86 سي. هذا غنحيدوه وغنركبو دابا ايكيوم غنتيستيو به حتى هو نشوفو واش يقول. كابيشون د بوجي وغنكسرين نشوفو واش فيه لو ترو داكسيليراسيون ولا لا. ايكيوم مزيان كيديماري ما فيهش مشكل. دونك هاد البوجي هذا اللي شقت فيه هو اللي دار ليا البلان باش خصني نديرو. هذا الي او سي يعني ما خصوش يبقى يدور عندي هنا، خصني نحيدو. وغنحيد دابا هذا وغنركب اللي كان راكب في الموتور الحمر اللي هو هذا الموتور ديالي وغنتيستي. ها هو ديمارا مزيان نكسيري. دابا بوجي دار لينا مشكل. هاي هو موتوري دابا ديمارا مزيان، الموتور الاخر ديمارا مزيان. بقى لينا حاجه وحده، الموتور اللي راكب لتحت هو اللي بدينا عليه هذا الفلوق هذا باقي فيه مشكل والكترونيك. خصني نعاود نحيد داكشي ونطلعو هنا ونخدم عليه حيت ما بقاش عذبني. دابا هذا غنهبطو نركبو في الموتور فين كان في بلاصتو، السواقه متعاودو، بيستون تعاود، بشي اونتروتيان زوين ظريف، ومن بعد نحيد هذاك نطلعو باش نخدمو عليه. هادشي اللي كاين. بون دابا غنوريكم الموتور ديال حمزه حيت وصلوا للموتور وركبوا ونشوف الصوت ديالو الديماراج وداكشي كامل. بالنسبه للموتوري اللي جا مع الموتور الحمر ركبتو في الموتور، غنديروا لي تيست تا هو نسمعوا الصوت ديالو.
لينا حاجه وحده اللي هو موتور تيب ا. الاول اللي بدينا عليه هذا الفلوق اللي هو الكترونيك، هذاك ما نكذبش عليكم من بعد غنكملوا الفلوق ديالو حيت شد ليه بزاف ديال الوقت ولا خصني نخدم. دونك هادشي اللي كاين، غنكملوا ان شاء الله من بعد. لا عجبك الفيديو ما تنساش دير ابوني لايك بارطاجي مع الناس اللي كيهمهم، وهادشي اللي كاين اخوت عفاط اخويا.